السلام عليكم، وش راكم؟ ان شاء الله يا ربي تكونوا كامل لاباس وصحتكم بخير. حبيت نشارك معاكم هذا الفيديو، على بالي يعجبكم بزاف، خاصة اللي يحبوا الهدايا ويحبوا المفاجآت. الهدايا تاع اليوم هي عندها قيمة بزاف لانها جاتني من عند الوالدة، وثاني حاجة هي من مكة المكرمة، يعني قيمتها يعني بزاف عالية عندنا. هما هدايا جد بسيطة ولكن قيمتهم كبيرة. حبيت نشارك معكم الهدايا، ان شاء الله يا ربي كل واحد راه يشوف الفيديو قولوا ان شاء الله يا ربي يكتب لك ربي العمرة ليك ولوالديك. اول هديه راح نشاركها معاكم اللي هي اللي جابتها للزوج الكريم. Alors شوفوا لهنا جابت له قندوره، هاهي بسم الله. شوفوا ال tissu تاعها راه شوية خشين، هنا ما نقدرش نفتحها معاكم بزاف ولكن راهي تبان معاكم. ال tissu تاعها راه لهنايا خشين، جاية قندوره très simple تاع رجاله هكذايا. شوفوا كيفاش دايرة، المهم جاية في ال blanc و simple، كثر خيرها. هذه الحاجة الاولى. وجابت له هاد la pack هذه تاع العود، هنايا فيها الريحة تاع البارفان وهنا الريحة تاع المسك لهنايا والبارفان تاع الملابس وكل شيء، يعني جايين مع بعضهم، يعني هايلين بزاف ما شاء الله. زاد لهنايا كيما نقولوا يكون الطاقم لهنايا واجد وكامل كي عشي خاطر الله يا ربي يصلي، والله ما شاء الله تكون كل حاجة يعني فيها الريحة طيبة. البخور بطبيعة الحال ثاني جابت لنا شوية بخور، جابت لنا ثاني هادو ديكور هادو هكذايا يلصقوا كلش. شوفوا هذا المبخره ثاني بزاف صغيرة هكذا وباهيه cute. ولا هنايا في هذا الطبسي هذا الله، يعني كاين اللي فيهم الله وفيهم محمد، انا خيرت هذا عجبني بزاف مع هذا المبخره، نحطهم هكذا ديكور بزاف باهي يعني ما شاء الله. شوفوا كل واحد راح نوري لكم لهنايا واش جابت له، وكل واحد على قد محبته. انا ولادي جابت لهم اكثر مني، ربي ان شاء الله يرزقها ان شاء الله من كل خير يا ربي، وان شاء الله يا ربي ديما عامرة. ولا هنايا هذا واش كانت جابت، ولا هنايا هذو الحوايج اللي جابتهم ليليان، دوك نوريه لكم حاجة بحاجة. Alors اول حاجة راح نبداو بها ليليان بزاف عجبتها. Alors نشكرو بزاف ميما على كل حاجة جابتها لنا، ربي يطول في عمرها ان شاء الله وعامر عليها بالخير. اول حاجة اللي هي هذه ال poupée هذه، شوفوا كيفاش دايرة ما شاء الله تهبل. هاي لكم ما حبيت تحبس بالسيف. المهم راح نوريكم ثاني هذا الروبه هذه بزاف عجبتني وجاتها ليليان ما شاء الله ما شاء الله. شوفوا كيفاش دايرة هكذا طويلة noir وفيها هذا الطرزه هذه. Alors مانيش عارفه اذا كانت تاع السعودية ولا تاع الامارات ولا، المهم شوفوا لهنايا كيفاش دايرة تهبل. حتى لهنايا la fin تاعها وهي فيها هذه الطريزه هذه بزاف باهيه يعني ما شاء الله، انا عجبتني بزاف. معاها خمار هكذايا في ال noir، يعني تلبس هكذا ليليان تكون عندهم مسابقة دينية ولا يعني حاجة مليحة وما شاء الله يعني تهبل صحيتي. وكيما جابت لها ثاني هذا البيجاما هذه تاع الحصان، صحيتي بنتي. بيجاما لهنا هذه في ال rose تاع الحصان كيما قالت لكم ليليان. هاي لكم هنايا كنزيد نفتحها لكم خير وخير. هاي لكم voilà بالسروال تاعها اكيد جاتها شوية كبيرة، ولكن ما تحب تجيب لنا هكذا حوايج كبار، تقول لكم هكذا يبقى راكم تعرفوا الامهات شوية يبقاو معاهم وهكذا، وحاجه كبيرة خير من حاجة قد قد، وكل مرة هكا تلقاها وتبدل بها. صحيتي. جبت لها ثاني هذو الاقلمه هذو في اللون الوردي لهنايا مع المقلمه هذه الصغيرة هكا، alors باش تديها معها المدرسة. كيما جابت لها ثاني عباية تهبل ما شاء الله، يعني راهو جاي رمضان تلبسها بنتي تروح تصلي بها تهبل ما شاء الله. شوفوا لهنايا معها ثاني هذا ال parure، دوك نوريه لكم هنايا خير وخير، يجي بزاف باهي مع الروبه هكذا. وهذا ال parure بزاف يجي مع الروبه باهي لهنايا، قلت لكم مع خمار في ال noir alors تجي تهبل. عجبتني بزاف اللبسه تاعها هكذا، يا بالك مش تبان هكذا كلشي. وهذا ال parure ثاني شوفوا شحال باهي ما شاء الله. Voilà. ولا هنايا هاي العباية. عباية. عباية، صحيتي ماما. شوفوا لهنيا تتحل هنيا ب ceinture هكذايا، هاو جاي رمضان. وينحل ريحة. صحيتي. هكا تحل، شوفوا كيفاش تجي، جاية في ال noir لهنايا. هاي ليكم، شوفوا ال dessin اللي فيها. استني لي، استني، شوفوا منا كيفاش دايرة. هاي ليكم، يعني جاتها سوا سوا هكذايا، يعني ما نكذبش عليكم شوية كبيرة ولكن تستراح فيها خير وخير. حاجة لهنايا كي تلبس راح تبان يعني احسن هكذايا، وتبان في الواحد كي يلبسها وكلش. بصحتها بنتي، جوها ما شاء الله وفرحت بهم. كيما جابت لها ثاني هذا الطقم تاع الصلاة، هذا يتلبس هكذايا اللي بدات تصلي، بسم الله ما شاء الله، ربي يثبتها ان شاء الله على الصلاة. صلاة، صحيتي. هاي تلبس هذا هكذايا، جبتو لها باش تلبسو تبدا تصلي ان شاء الله يا ربي. يدخل هكذا direct هكذا، يتلبس طول هكذايا، طقم تاع صلاة. جبتو لها ثاني مع الروبه والعبايه والبيجاما واللعبة وال parure. وشكرا ميمه، قولها شكرا ميمه. شكرا ميمة. ولا هنايا راح نوري لكم واش جابت لي ليا ميمتي ربي يحفظها. Alors جابت لي هنايا عباية وحجاب وسجاده لهنايا و sac، وهذا الطقم هذا تاع الكاس تاع التاي وتاع القهوة وشوية بخور لهنايا، والماء زمزم لازم يكون حاضر. بسم الله، نبداو بهاد العباية. شوفوا كيفاش دايرة محرجه، قد ما راح نحلها لكم مش راح تفهموها حتى نكون لابستها. المهم هذا ذراعها، شوفوا كيفاش داير محرج لهنايا ما شاء الله، تاع مناسبة هكذا تكوني رايحة للناس هكذا في رمضان، ولا عندك هكذا خطوبه ولا حاجة خفيفة ولا alors يعني مليحة. شوفوا انا نسي نحلها لكم، ان شاء الله يا ربي تقدروا تفهموها، parce que انا قد ما اسيت نصورها لكم محلولة ما حبش تبان. شوفوا لهنايا هذه في ظهرها كيفاش مرسومه هذه الورقة هذه، والله مانيش عارفه وردات في بعضهم. المهم ولا هنايا في الصدر تاعها جاية simple، فيها لهنايا غير هذا الحاشية حتى نتكمل لهنايا العباية طول، والذراع كيما قلت لكم. la couleur عجبتني انا هذه، جاية واحد الحلاوة هكذا فيها، بالك الاضاءة ماشي تبين فيها مليح. المهم انا خيرت هذه بالخمار تاعها، الخمار حسيته شوية بعيد عليها، شوفوا لهنايا، ولكن جابتوا لي هكذا مع بعضهم. انا راح ندير لها خمار واحد اخر خلاف، شوف لها هكذا خمار يتشبه لها خير وخير، mais انا l'essentiel عجبتني voilà. المهم لهنا شوفوا لي هذا الحجاب ثاني عجبني، حاجة هكذا تاع سير الايام تخرجي به، جاي في الساطا هكذا. دوكا نوريه لكم التفصيله تاعو بزاف باهيه. هاوليكم هنايا في الضرعين هنا فيه لاستيك لهنا يتكمش voilà. هاوليكم كيفاش داير هنا باش يبان خير وخير، هنا كيفاش داير شوفوا. وبالنسبة لهنايا يتحل بال ceinture هكذا، وفي هذا التراتق هكذا، شوفوا كيفاش داير ما شاء الله. ان شاء الله نكون قدرت نصور لكم الحاجة اللي راني قادرة نصورها. هذيكم الحاجة الاولى عجبني كعشا ساطا، ثاني حاجة في اللبسه تاعو يجي خير وخير. ان شاء الله كش مرة كان نلبسو راح نوريه لكم، قلت لكم في اللبسه راح يبان خير وخير. شوفوا هنا كيفاش راه داير، وعجبني ثاني من لورا، شوفوا كيفاش داير. شوفوا هنا في واحد القفله هكذايا، شوفوا هنا كي شغل مطبق على زوج، فيه لهنايا هاد القفله هكذا، شوفوا كيفاش داير كي تلبس على حسب العرض تاع المراة اللي راح تلبسو، سما تفتح يبقى هكذا مسكر وكلش. المهم جاي style تاعو باهي وانا عجبني، اقتنعت به والحمد لله. البخور لهنايا وهذا الصينية ثاني، شوفوا كيفاش دايرة تاع مبخره ولا تحطي فيها كش حاجة ولا. وجابت لي هذا ال sac مع العباية ولا مع الحجاب. هاوليكم ال sac كيفاش داير، حاجة simple وباهيه هكذا cute، تلبس هكذا مع العبايات مع حجابات مع كل واحد كيفاش يحب يلبسو. هاوليكم كيفاش داير. وجابت لي ثاني هذا كما قلت لكم تاع التاي هكذايا وتاع القهوة مع بعضهم. شوفوا كيفاش داير، هاوليكم الكاس هذا تاع التاي. شوفوا لهنايا كيفاش داير، عجبني كيف كيف هكذا نفس ال dessin هذه تاع الورود منا ومنا. هذا ما عندوش الذراع تاعو، هكذا يشربوا به هكذا ولا ما على باليش. المهم مع الاول حقرته، ولكن حسيته باهي هكذا، كي نحب نشرب هكذا حاجة كلشي مع بعضهم كلش. بالك نحط فيها هذه مكسرات هنا مع كشماتاي ولا نقلش روحي في القعدة. المهم عجبني وكثر خيرها والله، غير كل حاجة يعني عجبتني، الله يغنيها ان شاء الله ويعطيها ما يمنيها قلبها ان شاء الله يا رب. المهم اخر حاجة ليا اللي هي هاد السجادة لهنايا، بما انه جاي رمضان، قندوره لهنايا مع بايات مع سجادة، هاكم على بالكم واش يجيو العمرة، كل حاجة لهنايا يعني ما شاء الله، حوايجهم كل عزاز هكا. قولي هذا السجادة هذه تهبل ما شاء الله، كتبت لي فيها هنا اسمي زينة. هاي لكم كيفاش دايرة، tissu تاعها جاي خشين ومليح وبصحتي. جابت لي شوية بخور هكذا متنوع كما قلت لكم، مع شوية ماء وكلش. واخر واحد راح نشاركه معكم اللي هي واش جابت الاسيد، واصغر حفيد واجمل حفيد واش جابت له ما شاء الله ما شاء الله. شوفوا لهنا جابت له هذا الطقم l'ensemble هذا اللي جاي في ال bleu ciel tricot هذا، وجابت له هذا القندوره ولعبه مع هادو لهنايا. l'essentiel قلت لكم جات لهنايا الرجالة لازم لهم هنا قنادر. جابت له هذا القندوره، ولكن شوفوا بني راه ما يجيش قد لهنايا، جابت له حاجة بزاف كبيرة عليه، بصح معليش لهنايا لا ما لبسهاش يخبيها، ربي يطول في العمر برك. شوفوا لهنايا ما شاء الله tissu تاعها يهبل هكذا كي يروح يصلي مع بويو ولا يعني حاجة مليحة. ثاني عجبني هذا التريكو لهنايا تاع الصوف، جاي الصوف تاعو خشيم بزاف هكذا يلبسوا هذو الايامات ان شاء الله برك يجيه. ماما دائما تجيب لنا الحوايج الكبار لهنايا، mais هذا راني حسيته بلي يجيه شوية، اللي ما يجيهش خلاص خلاص ومستحيل يجيه هو هذا السروال. حسيته كشغل تاع 10 سنين ولا تاع 7 سنين ولا، شوفوا قدش راه يجي معبرة. شوفوا يعني هذا نزوجوا بهذا السروال، نخطبوا له هكذا باك بالسروال هذا. المهم اسني ماما هذا السروال جبته له يمكن تاع 7 سنين ولا، دوكا نشوفه في l'ensemble تاعو الفوقاني، جاي مع هذا ال pull وفيه تريكو لهنايا في ال blanc ثاني، هاوليكم. ما نعرف لا تحل القفله هذه ولا ما يتحلوش. المهم حبيت نوريكم ال pull اللي داخلو، normalement تفتح. شوفوا كيفاش داير يا عمري يا عمري يهبل. هنا هذا جاي شوية هكذا خشين، يعني مش تاع شتا بزاف، mais حاجة هكذايا كيما نقولوا تاع خريف، والله حاجة مليحة. وعجبني التريكو، شوفوا كيفاش جاي باهي يهبل. mais السروال خسارة ما يقدرش يلبسو مع l'ensemble complet، يلبس الحاجة اللي كتبها له ربي. المهم شكرا قعدتوا معايا نهاية الفيديو. هذو هما الحوايج جابهم لنا ماما، ربي يحفظها ان شاء الله وربي يعطيكم ان شاء الله ويغنيكم لكم، ربي يلحق لكم كل حاجة باغيها قلبكم. وان شاء الله يا ربي الفيديو الجاي راح يكون فيديو اجمل باذن الله في ظروف افضل. ما بقى لي غير نقول لكم في الملتقى ان شاء الله. تهلاو في رواحكم حبايبي، ونتلاقاو ان شاء الله دائما يا ربي في فيديو اجمل في ظروف افضل. سلام.